أسوأ شيء ممكن يحصل لك من ورا المواقع الغير آمنة، وانت وانا عارفين بتكلم على ايه. بتدور أحداث القصة مع شاب اسمه أيمن من اليمن وعنده 20 سنة. بيقول إن الموضوع بدأ معاه من الإنترنت، لما في يوم كان فاتح واحد من المواقع الغير آمنة، وكان فاتح الموقع ده بقاله فترة طويلة. ولكن بعد شوية حصل حاجة غريبة. بيبص فوق على إشعارات الموبايل لقى علامة التنزيل في ملف بينزل هو ما يعرفش عنه حاجة، فبسرعة ضغط عليه ووقفه، وبعدها على طول طلع من الموقع. وشوية وهو قاعد لقى إشعار تاني جاله على التليفون. بيبص لقى الملف اتحمل لوحده، بالرغم طبعا انه كان موقفه. فمسك تليفونه ودخل يشوف ايه الملف ده، وكانت المفاجأة ايمن لقى نفسه متصور صورة ما يعرفش عنها اي حاجة. والغريب ان الصورة دي لسه متصوره له دلوقتي. هتقول لي عادي، ممكن يكون اتهكر وتصور بكاميرا تليفونه، هو تحليل منطقي وكل حاجة، ولكن لا، الصورة متاخدة من ظهره وهو قاعد وماسك تليفونه. فده حصل ازاي هو ما يعرفش. ايمن كان هيتجنن لان محدش دخل ولا خرج من عنده، والمرعب كمان انه عايش لوحده. ويعدي الموقف ده عادي، ويجي الليل وايمن يدخل ينام وما يلحقش يروح في النوم، ويسمع زهرية عنده في الأوضة بتتكسر. فيقوم بسرعة مخضوض ويولع نور المكان كله ويبص حواليه ما يلاقيش حد. فقعد على السرير قلقان ومرعوب وعمال يفكر في اللي بيحصل معاه ده، ولكن يفصله إشعار تاني جايله من التليفون. ولما ضغط عليه لقى برضه صور، ففتحها أيمن وهو مرعوب. وهنا أدرك إن الموضوع فعلا كبير ومرعب، لانه لقاها كلها صور ليه. صوره وهو نايم لوحده على السرير، وصوره وهو نايم وجنبه كائن اسود مش باين منه غير عينيه واسنانه، وصوره تانية والكائن ده ماسك المخده حاططها على وش ايمن وعايز يخنقه. فمن الرعب مسك ايمن التليفون وهبده في الحيطه، كسره 100 حته، واشترى تليفون جديد على امل ان كل اللي بيحصل معاه ده ما يحصلش تاني. وبيقول ان الحمد لله عدى على الموضوع ده حوالي اسبوعين وما حصلش حاجه. ولكن امبارح بس حصل حاجه غريبه، جالي اشعار على تليفون الجديد. بس ما تخافش، ما كانتش صوره، هي كانت رساله كان مكتوب فيها مرحبا بك في الدارك ويب.